هاي ام فهد بلوكر، ما مسوي شيء، ما مأذي احد، مرة تفتح بث. ليش يقول لك احكي حظك وبختك؟ مضبوط لولا انقتلت. احنا نريد نشوف مثلا من انقتلها، تارا فارس انقتلت، نور بي ام انقتل، نريد نشوف دول من قتلهم، عمود ناخذ حذر منهم. مضبوط لولا جوز يقتلونا باكر، صح؟ لو جوز احنا متعرضين هذا الشيء يقتلونا، مضبوط؟ يجي علينا بالدراجه، طقنا وراح بس. مضبوط لو لا؟ اخوي حكى داري نعيم انخطفت وكسروها وذبوها. هسه حبيبي من يجون عندنا مثلا كمثال سائح مثلا قطري اردني، مضبوط لو لا؟ يجي طفل الصدري، والقران الكريم هسه من نمشي مرات نلقى هاي كثرة الامجاد هنا كثره. هسه لو ما عنده بالقران الكريم ما نحكي، بس بالقران الكريم ذاك اليوم انا باب الشرجي اكو جراج التقي يمه، وحق هذا الله يشهد على كلامي، احترقت مولد بصف الجراج. نزلوا يقعدون بالفنادق، نزلوا ويركضون، بالله العلي العظيم كلها سيارات عادية.